Coucou البنات، مرحبا بكم البنات مرة اخرى في قناتي Cuisine Fifi. على بالي طولت عليكم، بصح المرة هذه جيتكم بحاجة في المفيد، جيتكم بسبوسه royale جات في وقتها مع الفرحة تاع ال BEM. تقدري ديريها يجيوك ضياف تفكي بها روحك، يعني حاجة كيما نقولوا بريستيج وسهلة وديريها في وقفه. من هذا المنبر نبارك لولد اختي غيث الرحمن، نقولوا بالبركة والعقوبة الافراح اخرى. L'essentiel البنات، شوفوا هذه الوصفة بمقادير مضبوطة كما عودتكم، والبنه ما شاء الله، وال finition راهي باينة كما نقولوا ديما نبازي على ال finition والمقادير المضبوطه كما عودتكم Cuisine Fifi. L'essentiel البنات، اللي راهي فايته منا نقولك حبيبتي abonnez la chaîne، ما كي خسره والو، واللي راهي مشتركة already في قناتي حبيبتي نقول لك merci merci على الدعم. L'essentiel هذه هي البسبوسه تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله.